اقبح فترة تعيشها البشرية هي فترة في عصرنا هذا. السيدة كتولد في الزنقه، السيدة كتولد في الزنقة واتصلوا l'ambulance وجات l'ambulance. في عوض ان تهز هاد السيدة هذه ونمشي بها بالسرعة الى المستشفى، قالوا لا، ما نقدروش نهزوها لانها غتوسخ لنا l'ambulance. جوج ديال الناس كانوا في سيارة ديال الاسعاف، فضلوا انهم ما يشموش رائحة كريهة على انهم يعتقوا مواطنه مغربية كتولد في الزنقه. قال لك غادي نطلعوها l'ambulance، قال لك غادي نطلعوها l'ambulance، غادي تخنز لنا l'ambulance. أقبح فترة تعيشها البشرية هي فترة في عصرنا هذا. السيدة كتولد في الزنقة واتصلوا ب l'ambulance وجات l'ambulance. في عوض أن تهز هاد السيدة هذه ونمشي بها بالسرعة إلى المستشفى، قالوا لا، ما نقدروش نهزوها لأنها غتوسخ لنا l'ambulance. هذا الشيء هذا على لسان الصحافي. غادي نطلعوها l'ambulance، قال لك غادي نطلعوها l'ambulance، غادي تخنز لنا l'ambulance، وكأن l'ambulance ديالهم شارينها هما من مالهم الخاص. اللي انقل هذا المباشر او كان فيديو مصور. المهم احنا سمعنا من هذا السيد هذا كيقول بان جات l'ambulance، وفي عوض ان تهز هاد السيدة دي وديها المستشفى، لا، امتنعت ان تهز هاد الاشخاص. جوج ديال الاشخاص اللي كانوا في هاد l'ambulance امتنعوا انهم يهزوا هاد السيدة هادي، وفي عوض انهم يدوها للمستشفى قالوا لا، عاد وسخنا l'ambulance، كانها l'ambulance ديالهم، ملك ديالهم والمال ديالهم الخاص، ماشي هي الملك العموم والاموال ديال الدوله، ديال المواطنين، ديال الضرائب ديال. ولكن وهنا الجانب الانساني، كنتكلموا على المحاسبه. لو كان هاد الناس هادو عندهم عارفين بانهم غيتحاسبوا غيتعاقبوا، ما غيديروا الواجب، ما غيديروش شي حاجة اللي هي مكلفة عليهم، اللي شي حاجة اللي هي خير منهم هما. لا، هما الوظيفة ديالهم، الخدمة ديالهم، الوظيفة ديالهم كيتخلصوا عليها من اجل انهم يخدموا المواطنين في مثل هذه الحالات. وملي كنتكلموا على المنظومة الصحيه، هذا هو جزء منها، هذا هو جزء من المنظومة الصحية اللي كاينه في البلاد متهارئه. لو كان المنظومة الصحية في البلاد يعني كما هي موجودة في الدول اللي كتحترم نفسها، الدول اللي هي متقدمة وكتحترم نفسها. هذا هو الدليل. جوج ديال الناس كانوا في الدليل. الله ياخذ فيكم الحق. خليكم تشوفوا الحقيقه. انهم ما يشموش رائحة كريهة على انهم يعتقوا مواطنه مغربية كتولد في الزنقه. قال لك غادي نطلعوها l'ambulance، قال لك غادي نطلعوها l'ambulance، غادي تخنز لنا l'ambulance، وكأن l'ambulance ديالهم شارينها هما من مالهم الخاص. شوفوا السيدة كيفاش كتقطع. ما عنديش الحق، الناس اللي كيقولوا الصحفي ديها، ما عنديش الحق نديها. لا مات لي اختي ولا مات لي خويا، واش غادي نتحملوا المسؤوليه؟ كاين شي واحد يمشي بلاصتي للحبس؟ ما يمكنش نديها. راه هي عندي الطوموبيل، راه الناس ديال الامن واقفين، ما عندناش الحق نهزوها، ما يمكنش. هاي l'ambulance جاية filmez هذا. ها l'ambulance عاوتاني هما راجعين، ها l'ambulance راجعين. شوفوا واش غيهزوها ثاني. من بعد ما اكدوا عليهم. امتنعت. من بعد ما اكدوا عليهم الناس ديال الامن وهادي راهم. شكرا، ها هي وصلت اخويا الوقايه. شكرا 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 اخويا، الله يرحم باك الا ما هضر معاهم باش يهزوها. الله يجازيك بخير، الله يرحم لك الوالدين. راه كيمتنعوا، راه كيمتنعوا، راه كيجيو. نعم خويا. ها هما رجعوا. 22 زيد 16 05.